تشربها، بقات كدور تشربها. راه كانت إتر ولا رو هذيك. خالد. هذه اللي كانت شي راه كان مسخوط الوالدين. عرفتي؟ الصغر ما حتى حاجة ما تشيط، الله يحط السلامه. هاد فاطمة اللي عندنا. مالها؟ قالت لك ما قالت لك امك. اش قالت لك ما قالت لك امك؟ حتى لقينا اش كاين. باغا تزوجها خالد. عادي شنو؟ هادشي اللي قال لها مخها. بلا يا خالد، خالد صار حتى العقل صحيح، قلبه غيتزوج، واخر واحد غيتزوج في الدار هو خالد. راه ماشي حنا غادي نتزوج وخلينا مع نشوف المشاكل، صافي بركة همنا. امك نقداتو ليا وقالت لي انت اش كتعرفي، وعاد يسحب لها انا غرت منها ولا ما عرفت ما بغيتوش يتزوج ولا الله اعلم ليها. فهمت شنو هذا كيفاش كتفكر؟ انا ما على باليش بلي خالد باش يتزوج بفاطمة الزهراء غنلقاو مشكل مع فاطمة الزهراء، كون غتجي تشكى علينا. قالت لك لا غيدير عقلو من غيتزوج، ولدي ناقصو غير الزواج. يدير عقلو ودار عقلو تا ملي بلا زواج، عساك لا تزيدو المراة. بيناتكم وبيضاوي. الوالدة هذه ما فهمتش انا علاش باغا تزوجوا. انا هادشي اللي ناقصني، انا بغيت نعرفو، خصني نعرفو من الوالده، واصلا هاد الزواج هذا ما نخليهاش تتزوج، كوني هانيه. والله الا قالت لك تزوج. خويا الا تسميت ولا قلت شي حاجة غنتسمى غا بعيدة عليكم وغا برانيه وباغا غا راسي، دوين تاني منهم. منال. لحمك ودمك. بركة كنصيره عليه غتزيدنا تا مرتو. انا راه صافي هذه عليها بنت الناس، جيبي راه خوا الريال ما بقاش قاد نجمعو. الطريقة باش دوات معايا امك ما بان ليا تدخل وما بان ليا كلامك، شي انا نحلف لك هانا وهتا خالد لما تزوجش بالك خيتي. والله لا تزوج بها. وانا وانا غنقول لك في الطريق ودابا نشوفو. واش ديري شي براد ديال هادشي؟ طوال ويعجبك. وانت سيري واش ديري براد ديال هادشي ونقصي السكر، ترى كاين في الناس ثلاثة الطوبات دايرة فيه 5 السكر كنلقاو. مالك؟ لا والو. هادشي اللي قلتي وجهك صفر وحالتك حاله، مالك؟ لا لا شي حاجة، غير بغيت نقول لك راه انا غنمشي. فين غتمشي؟ شكون اللي هو معاك؟ شنو مخسر خاطرك؟ ياك لاباس؟ اش كاين؟ لا. مالك؟ حتى واحد ما قال لي شي حاجة، غير خالد. مالو؟ كان غيقتلني. تا ويلي لك. والله خالتي كنهضر معاك بصح، شد المخدة وخنقني بها، ما بقيتش قادرة نهضر، واش مشى ليا من الخلعة. ويلي بنتي. قال لي بغيت نضحك معاك نشوفك واش هادشي ما قال لك راه بغا يضحك معاك. لا خالتي ولدك ماشي normal، انا كنت شاكه في شي ميدان بحال هكا، ماشي normal. لا لا. ولدك واقيلا مريض ولا شي ما حاجة. مريضه بنيتي ما والو، شوفي هو راه بحال الهبيل عادي، عاد يجيبها في موكول، عاد اللي جات في بالو يديرها، اما مسطي ما والو، ما عندو حتى شي حاجة بنيتي. راه انا اللي ما شفتيش كيفاش دار لي المخدة خنقني. وتا انا كيديرها ليا شحال من خاطر، داك راه ضحك عندو حيت لقاك انا حيت كنقاوم وعارفه غيديرها ليا، ندير يدي بحال هكا وينوض شوفي شحال ما عرفتش. والله خلينا خالتي. صافي انا نقصر عليك واحد الاقتراح. شوف بنيتي، انت خالد ولدي راح عدو شحال ما يتم، خلي ليهم باهم الاراضي في العروبية، راه ما نقولش واحد الغابة عامرة الشجر. شوف بنيتي الا جات على خاطرك نزوجك الخالد، انت الحمد لله هذاك الشيء الخير كله غتديها مرت لوسك، لا بقى بخالد بحال. لا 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 خالتي انا عاد انا صمتي ليا. بعيدة. كبري عقلك وعاد صمتي ليا، راه ما بقاش يعاود غندوي معاه شي. على قلتي لي خالد ما تبقاش دير بحال هكا غنمشي بحالاتي، هو غادي يخاف. قلتها لي. هو صافي غادي يخاف، ما عمرو بقى يوصل لك. سمعتي؟ وانت عزيتي عليها بنيتي، انت راه كنهز ليا الفلوس وهز الحوايج والسيكان وغادي لك بيهم، راكي عزيتي عليه، راه يموت عليك، راه يدخل فين فاطمة الزهراء، فين فاطمة الزهراء. شوفي ما ديري في راسك والو بنيتي، راه ما كاين حتى حاجة، راه عا بعض المرات كتجي واحد الحالة خاصو عا يضحك وخاصو عا يلعب. صافي ما فكري في هاد القضية، غادا تفلتي، الا مشيتي انت راه غنجيب واحدة اخرى نجوجها ونكتب ليها كلشي. ايوا خلي انت بنيتي عيتيمه ما عندك حد، استقريتي مستقره، ومن هنا بعد غدا ولا هناري وندير لك دويره واستقري فيها، ولدي ليه وليدي ورث كلشي. شوفي راه مرت لوسك راه ما ولدت حتى حاجة، ما عندنا ما غتورث. صافي وفكر بنيتي في هادشي. ويلي قالت باغا تمشي دخل الحمام بحال خروجو. نعاونك. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يا خالد. نعاونك، نعاونك. خليها وليدي. تاش خرجك؟ واش شافوك ملي خرجتي ولا شنو هو؟ يشوفوني ولا ما يشوفونيش؟ لا خالد ما تبقاش تخرج بوحديتك، انا نقولها لك. مدرة الدريه اللي جابوا لك كي جاسك. ودعاو البلا. كنشوف، كنشوف. هي انت اش غتشوف؟ اش غتشوف؟ اي تما الدريه اللي جابوا لك مزيانه، مساعداك، معاوناك، كي جاتك؟ مساعداني وظريفه والله يعمرها سلا، ونزيدك. شنو هو؟ غادي نتزوج بها. شنو هو؟ امي غادي تزوجني بها، غنديروا العرس وغادي نحيح وغادي نبلبلها، راكي معروضة امي مينا. يا العالي، ها. مالك بقى فيك الحال؟ لا لا لا. وانت لا. ما بغيتيش تزوجيني بنتك؟ تاش من بنتي تما؟ بنتك هذيك لا، سميتها مالك؟ واش انا سلوى والدة؟ ولا مرت حلوى ولا؟ لا سميتها. واش انا والده؟ واش انا والده؟ هادشي ما راه ولداش. كنقول لك ما والداش خديجه. كتكذبي عليا، بغيتي تناسبي معايا. يا خالد. شنو تبارك الله. يا اش؟ يا مزينات، يا. ايه زوين، على الاقل الله يجيب تدير عقل. العقل اش بغيت بيه انا؟ ما عندي ما ندير بالعقل انايا. والله حول ولا قوه. دابا فين غادي نتايا؟ وا سبحان الله. سبحان وا سبحان الله. سبحان الله. تا فين غادي؟ غادي. تا فين غادي؟ فين غادي؟ غادي. ما تفوتش بابكم، لا تزيد تلف ولا دير شي لا. حاجه. لا لا، غنجيب غا دويره. تزوجينيش بنتك؟ وما عنديش الاولاد، وما عنديش الاولاد، وما والداش. مالك؟ وما والد. واش نمشي انت داكشي اللي فيك هو اللي معايا. كيطرى ليا. تزوجي أنا. بيا. شكون اللي غنتزوج؟ انتيا. يا امي، واه يا مالك؟ العالي. ياه. واه يا ربي. عيط على واو واو ودي. عيط على، ماشي على واو واو، عيط على ناو ناو. واخا الله يهديك وليدي، رانا خالتك مينه، رانا اللي كنت مقابلاك، راك زايد قدامي، راه الدار على الدار، راه حنا ساكنين في secteur واحد وليدي. يلا صافي. الله بسلامة. يهديك وليدي، هات تعال. كيف غادي؟ غادي ندير الدويره. انت شي رجع طلع لداركم. دير مع سلوى بلاش. اش من سلوى؟ انت رجعت طلع لداركم. قالت لي باكية ديال الحلوى حيدي.